هاي بس اخت القيصر كأنه غايبة عن الوعي، إلها ساعة ما عم تحكي. هذا حسابه ابو قميص، اخته صار ساعة غايبة عن الوعي. خلينا بس نطلع لنشوف فوق اخته. من اينو ساعة ما انا حاكي ولا حرف، عالصامت. اخ قديش في فيديوهات لاخواتكم. تيم ابن الشرمطة كس اختك، هذا تيم ايري راح يشرب شاي وياكل يتعشى وطفى تلفونه. تاك اخته. طفل الانبوبي كل شوي بيروح ويجي. روح نام كس اختك، عندك مدرسة الصبح. شايفين انه اخت القيصر مو مبينة، اختفت؟ ما اخي ما هاي اخر شي، هاي اخت القيصر. اخت القيصر ما عاد حكيت. نامت على القصة. اخي عندهم فرخنة مو طبيعية، ولو بيكتموا الحسابات، بيكتموا حسابات الشباب وعم يريحوا بعضهم. ايري لحاله بكفي. هذا حمود الايري ماسك الركن. اخته انتاكت كتير وبس عم تفك كتم وعم تفتح مايك تشغل اغاني وترحب بصهورتها. والله غير شكل بعد الرابط. اخته صحيت.